سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ الفريتيتات الفراتيتات، اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ اموركم طيبة؟ هانين مهنهنين؟ هو كلشي هو هذاك، الحمد لله. كدايره العائلة اللي كتفرج فيا، كدايرين الصحابات الصديقات المتتبعات اللي كنعرفوه واللي ما كنعرفوش، يا كلشي بخير وعلى خير. ايوا ملي تشوفونا غبرنا عرفوا غبرونا غير الظروف وصافي. المهم البنات غنكمل لكم القصة من القصة اللي كنت كنعاود لكم. عافاك ما سد معاك داك الشرجم، الله يرحم لك الوالدين. قصة من القصة اللي كنت كنعاود لكم. ايوا خليكم معايا، حلوا وديناتكم حلوا عويناتكم وشوفوا بوديناتكم، ان شاء الله نكمل معكم القصة اللي كنت نعاود لكم على تركيا. اخواتي كيسولوني على تركيا، واش درتي في تركيا، واش فعلتي في تركيا، واش صايبتي الاقامة في تركيا، واش جيتي واش ما جيتيش. اييه انا جيت المغرب ودابا كنعاود لكم على شنو اللي وقع في تركيا. اما انا دابا في المغرب، بزاف ديال الاخوات يقولوا لي كنتي باغا تستقري في تركيا. فعلا كنت باغا نستقر في تركيا وما كتبش سيدي ربي. ماشي في العام الاول، العام الاول كنت غادي غنمشي ونجي. هي باش عاودت لكم القصة وقلت لكم راني مشيت وفي رمضان وتلاقيت بدوك الاخوات من الجزائر وتعاشرت مع اخوات من الجزائر، وحده زوجها مغربي والاخرى زوجها جزائري وهي جزائرية، وتصاحبت معاهم ولقيتهم واحد الناس اللي الله يعمرها دار، وخرجنا وكلينا وشاركنا الطعام. كيف قلت لكم البنات كنت عرفت مع شي جزائريات تمايا وتصاحبنا، يعني صحبه. اول حاجة جمعتنا دار وحده لانه كرينا جيران، وثاني حاجة ولينا نطيبوا مجموعين وكناكلوا مجموعين. انا اللي كنت كنطيب، هما اغلبية الماكلة ديالهم كيديروا داكشي مقلي، وانا المقليات كيضروني في كرشي، وحنا ما قدرناش على المقليات بكل صراحة. هما كيديروا بزاف الحوايج مقليين، البريوات مقليين، اي حاجة تلقى الدجاج كيقليو، اغلبية كيقليو. هما ملي تلاقينا في تركيا هما كيشريو البنان، كيديروا عصير بزاف من البنان، ما كنقدرش عليه كيضرني لان عندي مشكل ديال القولون، يعني انا البنان ما كنشربوش محيداه. المهم تعاشرنا، انا كنحاول عصرت لهم l'avocat بالحليب. هما في الجزائر كيقولوا لي احنا في l'avocat بالحليب عمرنا ما شربناها، وما عندهمش هما هاد الطريقة ديال الحليب ب l'avocat في العصير ديال الحليب ب l'avocat في الجزائر نهائيا نهائيا نهائيا. كنت كنديروا لهم، درت لهم الطاجين ديال الزبيب بالزيتون والبصله، عجبهم واعر بزاف. درت لهم يا ربي المهم بزاف ديال الحوايج. واحد الاخت جزائرية اللي كانت مشاهيه كسكسو وقالت لي بغيتو من ايد مغربية، وحاولت تما وما خلينا نقول لكم البنات فين قلبنا على الكسكاس، خرجنا للزناقي وكندوروا على الكسكاس. انا كندور من واحد الزنقة وكنقلب على عند التونسيات عند الجزائريات. ايوا يا البنات جلسنا داك النهار في رمضان، قلنا شنو غنديرو ما نديرو. قالوا اختي حبيبه الله يرحم لك الوالدين صايبي لينا كسكسو شي قصريه مغربية تكون على الحق والطريق. قلت لهم جاتكم جاتكم. مشيت عند الجزار جبت اللحم، مشيت جبت الخضرة، جبت القرعة خضراء تما موجودة، جبت خيزو، جبت المهم كاع داكشي ديال الكسكسو جبتو. واخا ديك الخضرة عندهم في تركيا باسله، هو ما كاينش بحال الخضرة ديال بلادنا، والله ما كاين بحال الخضرة ديال بلادنا. الربيع كتشمي فيه ريحه الربيع، والنعناع تشمي فيه ريحه النعناع. عرفتي بلادك راه ما كاينش، وراه ما كاينش بحالها. راه واخا تمشي فين ما مشيتي كتبقى بلادك ديما طب طب طب. راه كاين غير شي حوايج خصهم يتصلحوا وشي حوايج خصهم يتقادوا، اما راه بلادك وداكشي اللي فيها والمواد اللي فيها باقي على طبيعته، كلشي باقي على طبيعته. المهم هذه وجهه نظري انا وناس اخرين، كل واحد راه وجهه نظره تحترم يا محترمين. الفراتت قالوا لي بغينا كسكسو، نط انا قلت احنا بينا ثلاثة ديال العيالات. نط قلت لهم عرفتوا شنو غنديروا، غادي نمشيو نقلبوا على كسكاس. والو ما لقيناش الكسكاس. خرجت انا وواحد الجزائرية، وحده بقات في الدار كتجمع وتجمع في الكوزينة وتغسل في المواعن، وانا وحده سميتها سعاد خرجنا للزنقه، وحده شدت اليمين وحده شدت اليسار، ومشينا نقلبوا على الكسكاس في اي. ايوا خرجت انا وسعاد للشارع. المهم غاديين كنتلاقاو اللي سمعنا كنهضر بالعربية، السلام عليكم ساكنة هنا، هي ساكنة هنا، عافاك واش عندك الكسكاس؟ لا ما عنديش الكسكاس. عرفتي كان واحد النهار زوين، واحد النهار زوين، واخا صايمين وداكشي ما حسيناش بالصيام اصلا. هما عندهم الجو بارد ونهار طويل بحال فيه يومين عندهم تمايا في تركيا. ومشينا كنقلبوا على الكسكاس، وهذيك البنت الجزائرية مشات من جهة فين ما تلقى شي تونسية تلقى شي مغربية. شي جزائرية تسول عندكم عافاك الكسكاس، لا ما عندناش. جي عندي نجي انا عاوتاني نسول عندكم الكسكاس، والو. حتى دارت 4 ما لقيناش الكسكاس، دخلنا للدار. هذاك الكسكسو قلبته خضرة، قلبتها طاجين، درت لهم طاجين ديال الخضرة مخلطه خيزو بطاطا فيها كل شيء، طاجين مغربي على الحق والطريق. المهم درتو في الطنجره، خليته حتى تلبى وتقاد وداكشي، وحطيناه مع الفطور، حيت انا كيعجبني ديما الوجبة الرئيسية تكون في الفطور، يعني ما عنديش ديك القضية نفطر بالمعجنات ولا كرواسه مسمن حرشه، داكشي ما عنديش معاه. علاش؟ حيت داكشي كيمرض في الكرش وكيمرض في المصران وكيمرض حتى العقلية ديال الانسان كتمرض وما كيعرفش شنو هما الاسباب، ويراه كلشي كيديروا لينا غير البطن ديالنا والكرش ديالنا صافي. وهما صيبوا جابوا الكفتة ومشاو عند واحد الجزار وجابوا من عنده الكفتة، عرفتي. وداك الجزار عرفتي في واحد البلاصة شعبية بزاف. قلت له هاد الكفتة منين جبتوها؟ قال لي جبناها من عند داك الجزار في البلاصة الفلانية. هي ديك البنات كيف قلت لكم حطينا فطورنا، فطرنا. ملي كنفطروا انا غير كنفطر صافي كنطلع، كيبقاو هما كيجمعوا كيغسلوا المواعن، هذوك البنات الجزائريات كيغسلوا مساكن المواعن، كيجفوا الكوزينة، كينظفوها، ما كيتحاسبوش معايا علاش ما غسلتيش المواعن. انا حدي كندير داك الطاجين وكنصايب شلاضه مثلا مغربية، اما ندير زعلوك، اما ندير تكتوكه، اما ندير المهم شي حاجة مغربية، كما نسلق الروز وندير معاه الطون وداكشي، الطون ديتو من المغرب. المهم كندير شي حاجة هكا ديال المغرب، ماكله مغربية 100%. صراحة عجبتهم بزاف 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 بزاف، لدرجة ولاو كيخليو، واخا هما كيقولوا لي الماكلة ديالنا الجزائريين ماكلتنا راه حنا كتشبه ماكلتكم، واخا تيقولوا لي بحال هكاك كاين واحد الفرق. هما كيعتمدوا على المقليات بزاف، شحال من حاجة عندهم مختلفة علينا. المهم عجبتهم الماكلة ديالي بكل صراحة، عجبتهم الماكلة. وحتى ملي كنحطوا الطبلة تبارك الله مشكلة، فيها الناس من العراق، فيها الناس من ايران، فيها من تركيا، فيها من سوريا، فيها من المغرب، فيها من الجزائر. كنحط داك الطاجين كنقول لهم كيف جاكم، تيقولوا لي هذا، ما كنقولوش لهم ماكله مغربية ولا ماكله جزائرية ولا ماكله هذه، كنقول لهم غير الدراري البنات حكموا، قولوا لينا هذه واش عجبتكم ولا عجبتكم، تيقولوا لي هذه عجبتنا، كنقول لهم هذه راه انا اللي طيبتها، تيقولوا الله يعطيك الصحة تبارك الله عليك، والله الا تبارك الله عليك، الله يعطيك صحيحتك، الله يعطيك صحيحتك. ولا كل نهار تيقولوا لي واش صافي. هي هذيك اخواتاتي خوتي كيف قلت لكم دوزنا شي ايامات مع دوك الاخوات من الجزائر، وكان واحد الولد من سوريا تا هو معنا تمايا، ساكن معنا تمايا، الله يعمر ليه الدار، تحية من هاد القناة الناس ديال سوريا. وكان معنا واحد الايراني ما زوينش، واخا تصيبي لي صيبتي ما كيعطوكش قيمة الناس، شوية فيه، ما غنحكمش على ايران كاملة، ولكن شوية ديال التعجرف وشوية ديال التكبر وشوية ديال كان الانسان تعارض عليه ومجلسه في الميده ديالك، او ما عرفت فين كيشوف السما وما عرفتش حاس براسو ما نعرف. قلت لهم هاد خينا هذا ما يبقاش يجي عندنا ولا ياكل معنا ولا هذا، حنا كنكبروا بالبشر والبشر كيطيح بك، حنا ناقصين اللي كيطيحوا بينا، بركة الحياة راه مطيحانا، عاد زيد يطيح منك البشر اللي فينا يكفينا. هربانين حتى لتمايا باش تلقاي واحد كيشوف لك في السما، كيشوف في السما داير بحال الكسكاس الهجاله، يا ربي تسمح ليا، واخا حتى راه حنا كاع محسوبين على الهجالات. المهم ما عليناش البنات، ها هي هذيك دوزنا الحبايب ديالي قلت لك مع دوك الاخوات الجزائريات شي ايامات زوينة. وفي الاخير قررنا سالا رمضان، ما خلينا ما طيبنا، ما خلينا ضحكنا، خرجنا مشينا للسفينه. نقول لكم السفينة دوزنا فيها واحد الليلة اللي هي واعرة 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 واعرة، والثمن كان مناسب مع دوك الاخوات والاخوان بكل صراحة. ايوا صافي قلت لك واحد النهار البنات جمعنا وقلنا غنمشيو للسفينه. فعلا واحد السفينة كتكون كتمشي ليها في الليل، هادو غير الايامات الزوينة، ما الشي الاخر اللي غنعاود لكم من ورا هاد الفيديو ما زوينش مع النصب والاحتيال وبزاف ديال الحوايج. المهم هاد الفيديو راه فيه الحوايج اللي هما زوينين. مشينا الحبايب ديالي السفينة، جمعنا لبسنا كسيوات، مشينا بالليل فطرنا تمايا في السفينة. قالوا لنا حكا كاينين 7 ديال الوجبات. ايوا حنا كمغاربه 7 الوجبات كناكلو ما في الطاجين، كيكون فيه خيزو، يكون فيه البطاطا، ويكون فيه القريعه، ويكون يكون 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 ولا يكون الحيمه، ويكون بالبرقوق، ولا تكون كسيكسو كيكون فيه 7 خضاري، ولا يكون. هما ملي مشيت هاد 7 ديال الوجبات كتلقاي الروز بوحدو والدجاج مقلي بوحدو وجلبانه بوحدها، وداكشي كتخلطيه يلا كيعطيك واحد الوجبة مغربية. ولكن ماشي بحال الماكلة ديالنا. من طبيعة الحال كتبقى الماكلة ديالنا حنا ديما هي اللي رقم واحد الصراحة، رقم واحد رقم واحد رقم واحد. واعرة واعرة الماكلة ديالنا تبارك الله ما شاء الله. ماشي انا حيت مغربية يا خويتي كنشكر في الماكلة ديالنا، ولكن يا الفراتات والفريتيتات حيت يا خويتي ماكلتنا فعلا زوينة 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 ما شاء الله تبارك الرحمن. انا شفت بزاف ولكن ما كاينش بحال الماكلة ديالنا، كتبقى رقم واحد متنوعة ما بين الخضر والفواكه والمالح والحلو اللي بغيت. ايوا قلت لكم مشينا البنات للسفينه، هي هذيك خدينا الماكلة ديالنا. كتاخدي تما العصير الا بغيتي، كتاخدي الوجبات اللي بغيتيهم. العصير في ديك السفينة غالي كيشوي ويشنشن اخواتاتي. المهم بعد ما ساليت لكم الماكلة المغربية قلت لكم راه واعرة. المهم ما عجبتنيش ديك الماكلة، ما عجبنيش داكشي عندهم. الروز انا كيضرني، المقليات كيضروني. هي هذيك عصير باش تكومونديه من تما غالي. شريته معايا من دخلته معايا للسفينه خزنه، ما خصكش تدخليه، دخلته خزنه. دخلت معايا خبز ديال القمح حيت عندهم هما خبزهم، انا دخلت معايا الخبز ديال القمح. كاينه فيها الدبكه السورية، كاينه فيها واحد المغني عراقي، كان بغيتي تتفرجي في هادشي كتفرجي فيه. وكتمشي بيك واحد تقريبا من 9 ديال الصباح كتبقى تدور بيك تدور بيك تدور بيك حتى 12 ديال الليل، وكتاكلي فيها وتفرجي في تما في تركيا في اسطنبول. ومن بعد مع 12 ديال الليل نيشان كتجيبك ترجعك للمكان منين هزاتك، وكيجي كيهزك transport وكيجيبك وكيجيبك حتى للدار فين ساكنة. وحنا حيت ساكنين في دار وحده، مجموعين في دار وحده، جابنا حتى للدار اللي حنا ساكنين فيها. كانت هذه هي القصة ديال اليوم مع الاخوات الجزائريات. كيف قلت لكم راني كلت الطبخ ديالهم، يعني الطبخ ديالنا كيف قلت لكم كيبقى ديما top top top. تحية للاخوات الجزائريات، احتراماتي ليهم. عجبتني الماكلة ديالهم ماشي ما عجبتنيش. ما تنساونيش باللايكات ديالكم والتشجيعات ديالكم وال partage ديالكم. والخواتات والحبابات، راه البنات اللي متبعاني، راه خواتات الجزائريات، تحية لكم كاملات. راه ماشي ماكلتكم خايبة، بالعكس ماكلتكم زوينة يا خويتي، ماكلتكم زوينة. وانا راني ذقتها وكليتها، غير انا من النوع اللي ما كياكلش المقليات بزاف، واغلبيه الاخوات تما. المهم البنات اللي كانوا معايا بعدا كانوا معايا جوجات، وحده من الريف من البادية ديال الجزائر، وحده من المدينة. يعني كيطيبوا اغلبية كيقليو، وانا المقليات كيضروني، هذا اللي كاين. وكيف قلت لكم حتى هما حكموا قالوا لي ان الطبخ عندكم واعر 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 واعر، لهذا انا كنشكر الطبخ ديال البلاد عندنا. تحية يا خويتي فين ما كانت شي جزائرية متبعاني، وفين ما كانت شي اخت متبعاني، والجاليه المغربية خارج المغرب، والمغربيات اللي متبعيني، والخواتات اللي في امريكا، مواطنه حره، خديجة جيجي، وكل شيء اللي كيتبعني، وحكيمه من السطات يا لاله، وكاع اللي كيتفرج فيا، والهيمان، والبنات كاع اللي كيخليو ليا التعليقات من اولكم الى اخرتكم. الفريتيتات كنحبكم وكنموت عليكم، وراكم عزاز عليا وتاج فوق راسي، وكنبغيكم بزاف. في قصة اخرى ان شاء الله غادي نشاركها معكم في موضوع اخر باذن الله. حاجة واحدة اخرى، اللايكات اللايكات والتعليقات تعليقات. راه هاد القناة مع تمالها ماتت فنات نهائيا.